That coat is. اختار ايه تفتكر؟ اختار my ولا mine؟ خلاص الكويستشن بيخلص، يبقى انا كده محتاج اختار positive pronoun، يبقى هختار mine. يبقى that coat is mine، الكوت ده بتاعي، يخصني، ملكيته بتاعتي. Number 4 he lives with. عايزه اقول هو عايش معاها، معيشته دي بتقع عليها، كده بدور على ايه؟ object، يبقى he lives with her، هو عايش معاها. Number 5 the new car is. العربية الجديدة، عايزة أقول ملكيتها تخصهم هم. طيب مبدئيا كده خلاص السنتنس بتخلص، يبقى أنا كده بدور على مين؟ positive pronoun، يبقى هختار مين؟ their ولا theirs؟ theirs، يبقى the new car is theirs، العربية الجديدة دي بتاعتهم هم. Number 6 she gave him، هي ادته space suitcase، هي ادته شنطتها بتاعتها هي، يبقى her ولا hers؟ her، لان السوتكيس وراها، يعني انا الحاجه اللي بتملكها موجوده، يبقى her. كده انا بدور على ايه؟ انا بدور على positive adjective، لان الحاجه اللي هي بتملكها لسه موجوده، اتفقنا؟